السلام عليكم الاخوه والاخوات، مرحبا بكم معنا من جديد في قناتكم اجو استفدوا، قناه المعلومه البناءه دائما في اطار نشر المعلومه ومساعده الاخرين. نسال الله السلامه والعافيه ومغفره الذنوب ان شاء الله الرحمن الرحيم، وان يرفع عنا الله هذا البلاء وهذا الوباء، وان تعود الحياه الى عادتها والمياه الى مجاريها. خبر يعني عندي لكم جوج اخبار موثوقه ولله الحمد في الفيديو. أن الخبر الأول هو أن رئيس الحكومة سعد الدين العثماني بعد يعني الاجتماع اللي داروه مع وزير السياحة مؤخرا، انه كان استنتاج وكان الحمد لله ولله الحمد يعني خرجوا بواحد النتيجه، وبعد يعني ما تاكدنا مصادر موثوقه، وكاين راه الشيء كاين في الاعلام دابا بان المغرب سوف يستأنف الرحلات يعني الجويه الداخليه ابتداء ب 25 او ب 20 يونيو، وان شاء الله الرحمن الرحيم. الخبر المفرح هو انه غادي يستأنف ان شاء الله الرحمن الرحيم الرحلات الجويه الدوليه ابارتير بلو 1 جويي، يعني ب 1 يوليوز ان شاء الله الرحمن الرحيم سيتم يعني فتح الحدود، وسوف يتم استئناف الرحلات الدوليه. ايضا بزاف ديال الفنادق واللي شخصيا مشيت سولتهم، كاين قرار رسمي بان استئناف الفنادق يعني العمل ابارتير بلو 25 جوان 25 يونيو، يعني جميع الفنادق في المغرب السياحيه سوف تستأنف عملها ان شاء الله الرحمن الرحيم. اذا هذا خبر موثوق صراحه يثلج الصدر ويفرحنا كثيرا، نظرا لكل شيء كيتسنى يعني وقتاش تفتح الحدود. هذا في حين ان فتح الحدود ايضا في ليسباس شينغل حتى هي غتبدا في 1 جويي كما كتشوفوا جميع يعني بداو القنصليات يعني يخفوا شويه من التاثير ديال هذوك ديال المواعيد، بداو يطلقوا كما كتشوفوا ان البرتغال بدات تلقات ليسباس شينغل، بدات تلقات لي رونديفو. كاين يعني ايضا بزاف ديال البلدان طلقوا. والخبر الثاني هو على القنصليه الفرنسيه. الخبر الثاني اللي كيقول لك رسميا من صفحه تالس ماروك. الا بغيتو غنخلي لكم يعني الصفحات هنا في اعلى الفيديو باش تشوفوا معايا المصادر ايضا المعلومه باش تاكدوا بنفسكم ان تاليس ماروك على الصفحه الرسميه ديالها سوف تستأنف عملها ابارتير 29 جوان 29 يونيو. يعني كاع الناس اللي عندهم مشكل في تاليس فرانس غادي تستأنف العمل ديالها في 29 يونيو ان شاء الله الرحمن الرحيم. اللي بغى يشد مواعيد ولا اللي بغى يعني هما قال لك غادي يبداو بالناس ديال يعني الفيزا ناسيونال، هما باقي الروتار. اما يعني الفيزا شينغل دابا يعني ما كانش الهضره عليها، ولكن جينيرالمون حقاش ديجا عندهم الناس عندهم مواعيد قبل غادي يبداو بهم، والناس اللي عندهم ديجا فيزا وما مشاوش ايضا هما غادي يبداو بهم. كذلك عاد يجيو الناس اللي عندهم لو بروميير دوموند وبيان لا دوزيام دوموند. بون هادو كانوا اخبار حول يعني الفيزا، حول فتح الحدود بالنسبه للمغرب. ايضا كنا مع الموعد ديال فتح تالس يعني رسميا هذاك التاريخ اللي ذكروه. بالنسبه ايضا لواحد القضيه ديال الناس اللي كتسولني على الفيزا شينغل. دابا اللي بغى موعد فيزا شينغل واللي كان واجد مرحبا به، راه نقدروا نشوفوا له في يعني نشوفوا له في البرتغال، لان صراحه راه كاين دابا مواعيد واخا هي شويه صعيبه، ولكن ان شاء الله الرحمن الرحيم راه نقدروا نشدوها له اللي كان واجد. بالنسبه للناس اللي كتقول لي اللي كتدخل تسولني انا عندي موعد وشنو ندير، شوفوا اللي عنده شي موعد يمشي للقنصليه يبدلو، هذا راه ديما كنقولها لكم وكنعاودها لكم. وحتى الناس اللي عندهم فيزا راه كتعمروا ديك الفورميلار وكديو معكم التصويره وكتمشيو عندهم. هادشي بالنسبه لاسبانيا. فرنسا لحد الان مازال ما كاين شي حاجه موثوقه بالنسبه ديال فرنسا، لان فرنسا كما قلت لكم ما غادي تكون القضيه شويه يعني باش ترد الفيزا شينغل ديالك غتكون القضيه شويه يعني خصك بعض الوثائق اللي تدعم بها الدوسي. كذلك اسبانيا بالنسبه للفيزا شينغل لحد الان مازال ما هضروا، دابا كيهضروا على الفيزا ناسيونال الفيزا شينغل، ولكن جينيرالمون بالنسبه للفيزا شينغل من المتوقع ان الوثائق اللي غادي يكونوا فيها ان شاء الله الرحمن الرحيم هي غادي تجيب الفيزا اللي عندك بليس غدير واحد ريزيرفاسيون دوتيل جوستيفي ليبرجمون ديالك، سينو غدير هيبرجمون اوسي كو غدير لهم عاوتاني نوتر
justificatif ديال لافيون بي دافيون كونفيرمي بلوس دير لهم لاسيغونس دو فواياج بلوس كو واحد لا بروف كو يعني vous allez يعني vous n'avez pas utilisé هاد الفيزا هادي ما استعملتيهاش. انا كيبان لي ان الباسبور ما مطبوعش هذاك في حد ذاته يعني في حد ذاته يعني بروف. ايضا بالنسبه للقضيه ديال الناس اللي كتقول لي كيفاش غادي يعني كيفاش كتخدم انت، بغينا نشدوا مواعيد، عندنا مشكل في الصالير، عندنا مشكل كاين الرفض بزاف 8 و9. هذا الفيديو يعني صراحه نطولوا شويه ولكن باش يكون ملخص ديال الجميع يعني لخصوا فيه جميع ان شاء الله الرحمن الرحيم المعلومات. اذا بالنسبه للناس اللي عندها الموتيف 9 و8 ولا الموتيف اللي كيكونوا دي موتيف ديال عدم الثقه، راه اجوا استافدوا لله الحمد بطريقه العمل الجديده ديال عمل شينغن. الناس اللي خدمت لهم راه عارفين هذا الشيء، اتصلوا بنا نشرحوا لكم. الناس اللي عندها مشكل في السجل التجاري ما قديمش بزاف حتى هما يتصلوا بنا، راه كاين طرق باش ان شاء الله ندعموا هذا الشيء. الناس اللي ما عندها والو كاع، ما عندها والو، ما خدامه ما والو وباغا تمشي حتى هما يتصلوا بنا. كاين طرق يعني ولله الحمد اللي كنقدروا يعني ندعموا بها الدوسي. انا ما كنعطيش الفيزا، راه ماشي قنصل انايا، نقولها ونعاودها، انا مجرد يعني بريستاسيون سيرفيس ديال لي بريز دو رونديفو اي تريتمون دوسي فيزا. وكاين واحد لوندورسمون ديال لي بابي باش كنعاونوا الناس باش ياخذوا الفيزا. اوسي بالنسبه للناس اللي باغا تشد المواعيد والناس اللي مصيفطه لي باسبورات، لحد الان البيلون شنو كاين دابا؟ الناظور واكادير حالين ولكن مبلوكي، ما يعني هما حلوا واحد السبت ولكن ما زادوش حلوا كاع نهائيا. كاين ان بلوكاج كبير لان الناس ولات تمشي عندهم هما ياخذوا رونديفو. راه بزاف الناس ما كيدخلوا لا للسيت لا والو، ولكن كيكون ديجا عندهم رونديفو ديال التجمع عائلي. كنهضر لكم دابا على الفيزا ناسيونال، كيمشيو عندهم كيعطيهم ان نوت رونديفو. الوغ سكي في السيت عمر بدوك الناس اللي كيمشيو. من المنتظر يعني ان شاء الله الرحمن الرحيم تفوت هذه السيمانه الجايه يقدروا يطلقوا، لان غتخفف شويه الدعوه. نتمنى يعني نكون هضرت لكم على جميع يعني المدن. بالنسبه لايطاليا حتى هي نفس الشيء، يعني كندخلوا ما كاينش المواعيد. اللي كتسولني على ايطاليا ما بغاوش يجاوبوني. بلجيكا والمانيا دوك راه ما بغاوش يجاوبوني، اينما نتصلوا بهم. المانيا وهولندا كيقول لك تتمشي الجائحه ما عاطين لك ما عاطينكش كاع التوقيت. اما فرنسا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تستأنف العمل ديالها يعني في لو 1 جويي. في لو 29 جوان راه غادي تبدا العمل ديالها تي ال اس كونتاكت. بالنسبه ايضا الناس اللي باغي تمشي كيقول لك نقطعوا في الطيارات. الناس اللي باغا تقطع في الطياره، انا دابا قلت لكم افتتاح الحدود ابارتير بلو 1 جويي يعني في 1 جويي، ولكن هذا سالونبيش با باش تصبر شويه، يعني صبر جميل. يعني انا نصيحه لكم يعني اللي باغي يمشي الفيزا واخا كاع دفع شي فيزا دابا ولا يعني كان باغي شي فيزا، يعني دار رونوفلومون ديال الفيزا، يدير لا دات بعيده. هذا من الاحسن، يعني نصيحه مني انا، يدير لا دات بعيده، ما يديرش لا دات قريبه دابا، يدير شهر 8 ولا شهر 9، لان شهر 7 راه حتى واحد ما يقدر يعرف واش غادي يقدر يمشي ولا لا، باش ما يعاودش يطيح في نفس الخطا وتاكسبيرالو الفيزا اللي كانت عنده ديجا قبل. اذا من هنا كنشكركم بزاف على المتابعه. بالنسبه للناس اللي كنقول لهم كاين استشارات قانونيه مجانيه، غير شنو هو في الواتساب او عبر الانستغرام الله يرحم الوالدين، ولا في المجموعه ديال الفيسبوك. الواحد كيتصل يعني كيبقى يصوني في الليل، ما كانش لاش تصوني، وتا الواتساب صيفط ميساج وتسنى الجواب. راه كاين الحمد لله كنقول استشارات قانونيه مجانيه، يعني في مواضيع الفيزا والهجره، كيفيه تدعيم الملف، يعني شنو الوثائق المطلوبه، يعني نساعدوكم ماشي مشكله. غيكون غانيون نحاولوا يعني نافونسيو وناميليورو يعني جميعا. من هنا يعني كنشكركم بزاف على المتابعه، ما تنساوناش بالدعم ديالكم، بارطاج، شاركوا معنا في القناه ليصلكم دائما الجديد. من مدينه بن سليمان كنقول لكم وكنحييكم وكنقول لكم تبارك الله عليكم، وشكرا بزاف على المسانده ديالكم. دائما صراحه يعني التعليقات ديالكم يعني كيفرحونا وكاين يعني كيشكرونا بزاف. حتى انا بهذا المنبر كنشكرهم وكندعمهم وكنقول لكم الله يسهل عليكم علينا. اذا من هنا اجيو استافدوا كيقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.